رايق يا جاير. وياخذ لك صبور نفت عليهم صور. شكرا شكرا. وعلى معدن ابو عباس ابو عباس يلا ابويا جاوب صاحبك حقه يلا يا صاحبي هلا يا جايب هلا بصوار السجاد هلا هلا بيكم 100 هلا 100 هلا تفضل يا زين لا تطير هلا بيهم هلا بيهم ما قل لي ما قل لي هلا بيهم يعني شرب شاي وين تعشي الساعة؟ يحرقوني الخيم ويسلمونه لو ريحت بنجوم اهلا وسهلا تفضلوا زوار هلا بالزوار تفضلوا اهلا وسهلا هلا بيهم هلا بيهم